اللهم إنا نسألك في هذا اليوم أن تجعل لكل من السلام عليكم متتبعين الكرام، متتبعين قناه اسماء اليعقوبي نبيل. جيت لكم وجبت لكم معايا الجديد اللي هي الاخبار ديال الاخت ناديه بالمنصور، اللي دابا كلشي مواقع التواصل كيهضر عليها، الصحف يعني التلفازه، فيما مشيتو كتلقاو الاخبار ديال هذه السيده، هذه البنت المغربيه الجنسيه الاصل والمانيه الام، يعني مزداده بفرنسا. كلكم كتعرفوا هذا الشيء لان هذا الشيء كيروج في جميع الصحف، جميع مواقع التواصل. خوتي خواتاتي، هذه البنت هذه كانت مسكينه مقدمه على الانتحار، لانها صافي عيات وملات من هاد الدنيا هذه، من التعامل ديال العمه ديالها اللي ماتت من بعد ما دمراتها وقطعت لها الجواز السفر ديالها اللي كيثبت الشخصيه ديالها والشخصيه ديال اختها. وكتعرفوا ان هذا المجرم اللي جابها للمغرب فهو الاب ديالها، اللي هو قلبه قاصح عديم الانسانيه، يعني اللي دمر بناته وحيدهم من وسط الام ديالهم اللي هما كانوا باقين صغار. البنت ناديه مسكينه في العمر ديالها كانت لا تتعدى 6 اشهر، واختها التي اكبر منها سنا لا تتعدى 2 سنين، يعني كانت في عمرها ما بين عام و6 شهور حتى العام و8 شهور هكا، يعني ما وصلش العامين. كانوا البنات باقين صغارات وباقين محتاجين الحب والحنان ديال الام ديالهم. هذا الادمي المتوحش اللي الاسم ديالو الاب، وحرام نقولوا انه اب، يعني عيب وعار اننا نقولوا على ان هذا الانسان اب اللي كيحرم اولاده بناته من الام ديالهم. وماشي غير هذا الشخص هذا، كنوجه من هذا المنبر هذا لجميع الاباء بصفه عامه، يعني الا كان عندهم مشكل مع الام، الاولاد لاش يدخلوهم في هذا المشكل، لاش يقحموهم في هذه المشاكل هذا، لا سواء كانوا دراري صغار او شويه كبار او حتى عندهم يعني 16 17 عام، يعني باقين محسوبين قاصرين، ما عندهمش الحق انهم يدخلوا الابناء ديالهم في هذه المشاكل ديالهم، وما عندهمش الحق يحرموا. تنهضر مع العيالات وكذلك مع الرجال، مع الامهات والاباء، يعني ما يحرموش ولادهم من الاباء او من الامهات. يعني الاب ما ياخذش الاولاد ويحرمهم من الام، وكذلك الام ما تاخذش وليداتها وتحرمهم من الاب، لان الابناء كيف ما كيحتاجوا حنان الام كيحتاجوا حتى الحنان الاب. وكيف ما شفتوا هاد البنات هادو منين خداهم باهم ودخلهم في المغرب كي القطيطات كي المشيشات، دخلهم في كرتونه، يعني ما خافش عليهم لا يتخنقوا ولا حتى حاجه، غامر بهم، ويا ريت يكون غير غامر بهم، دخلهم للمغرب ورماهم عند مو وباه، عند الناس اللي ما رحموهمش، العمه ديالهم اللي كانت تتعاقبهم، اللي هما كانوا كياكلوا وكيخليو البنات بالجوع. شدن بهاد البنات لا كانت الام ديالهم المانيه، ما داروا في الدنيا مساكن حتى حاجه، كانوا باقيين صغار الحمى، بالعكس هما طرف منهم، يعني هما راه في الاصل ديالهم مغربيات، يعني ما كانش خاصهم يعاملوهم هذه المعامله الحقيره، هذه المعامله يعني اللي دمراتهم. وبالتالي يتصل بها الاب ديالها كيف ما كتقول هذه البنت هذه، ويقول لها بان الام ديالها يعني باغيه خارجه الطريق ما كتسواش، هذا تكون الام ديالها كيف ما بغات تكون هذيك الام ديالها. حتى شي واحد ما عنده الحق انه يحرم البنت من امها، حيت حقها شنو؟ امها خارجه للطريق او مسكره. النهار الاول منين ولدتي مع هذه السيده هذه او تزوجتي مع هذه السيده هذه، كنتي عارفه انها المانيه، كنتي عارفه بانها كتشرب، كنتي عارفه كتكمي، كنتي عارفه كدير بزاف د الحوايج. اليوم وغدا عاد حقها هذه السيده ولات ما مزيانه، ولدتي معها 2 بنات، بما انك حرمتيها من بناتها وحرمتي البنات من الام ديالهم، علاش دخلتيهم من المغرب ورميتيهم؟ علاش ما كنتيش اب مثالي؟ علاش ما كنتيش كتسول على بناتك؟ علاش ما يعيشتيش بناتك معاك؟ خوتي خواتاتي، هاد الاخت ناديه هذه كانت مقدمه على الانتحار بسبب الاب ديالها، بسبب هاد الغرور اللي في الاب ديالها. ما كفاش انه حرمهم من الام ديالهم، كان باغي يحرمها حتى هي من وليداتها، لان بقى كيعمر فيها ويشارجي فيها. وكما كتعرفوا الضغط يولد الانفجار، لذا كانت غادي تنتحر، وجاب الله خدمات واحد شويه العقل ديالها، او بمعنى اصح ماشي خدمات عقلها، ربي مكتب لها انها تعرف الاخبار على امها، وتعرف بان امها باقي حيه، وان امها كانت كتقلب عليهم، وكانت كتنتظر انهم يتصلوا بها ويقلبوا عليها، لان الام ما عرفاش بان هاد البنات هادو مساكن ما قارياش، ما دخلوهمش يقراو، ما علموهمش بزاف د الامور. هاد البنات تحرموا من الطفوله ديالهم، يعني كانوا مساكن معرضات يعني للمالترات، وطراطاوهم بصفه بمعامله خايبه اللي دمراتهم.
واتصلت بواحد الصحفي وهو اللي بقى كيساير معاها في الهضره حتى توصل عندها وحيد لها القنينه اللي كانت غتشرب ديال السم. وخوتي خواتاتي غادي نربطكم بالفيديو، ونتمنى انكم تشوفوا الحقيقه وتشوفوا فين وصلت هذه الاخت ناديه، ونتمنى انكم تدعيوا معها من هذا المنبر هذا بانها تلاقى بالام ديالها وتحضن الام ديالها وتشم ريحه امها اللي تحرمت منا وهي في عمرها مسكينه لا يتجاوز السن ديالها 6 اشهر. خوتي خواتاتي الا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تدعمونا بلي لايك وتفعيل الجرس وابوني. خوتي خواتاتي احبكم في الله، احبكم في الله. الى موعد لقاء فيديو اخر، ولا تنسوا محبيني الكرام المغرب مغربنا والصحراء المغربيه وسبتهم ليديا تهيه وتحيا الرايه المغربيه وعاش الملك محمد السادس. داك الزم والوداعيات الحياة ديالي اللي تكرفست فيها. الاب ديالي جابني صغيره ولعني في المغرب، جابني وانا عارقه ما كنعرف لا امي لا با، جابني وانا ما عندي لا حياه ولا حتى شي حاجه، جابني عطني في المغرب ومشى مالاتو. ولكن انا اليوم ربي كبير، اليوم انتصرت، اليوم وصلت للهدف ديالي مع خوتي المغاربه والصحفيين. شكون سبب انني هذا الشيء؟ اليوم من بعد ما تاكدتي اليوم الحقيقيه انتم خوتي تتشوفوا خوتي العياط اللي كنت راعد. اليوم نض الصباح وعيطت على الاخ الصحافي وقلت لي خويا ولادي امانه في الرقبه ديالك اخويا حموده، الامانه ديالكم ولادي تمشي توصي بهم بان ما يخرجش الولاد ديالو، وراه انا ما يخرجهمش للزنقه، انا غندير شي حاجه. قال لي اختي صلي على النبي انت فين كاينه، وبقى كيهضر معايا تجاني ما عرفتش واش حيد لي ديك القرعه ديال السم. وكان اخوتي قال لي راه غادي نضربك اش غديري ناديه، ولكن ربي راه هو دار لي سبب غير باش نعرف الام ديالي. اليوم الجمعه كبيره عند الله. الاحساس ديالك من بعد ما تاكدتي؟ بغيت خوتي المغاربه كاملين، اليوم الجمعه يديروا يصليو على قبلي ويقولوا اختنا ناديه وقفت وجرات وربي كيف عليها، ولكن عرفت الام ديالها. اليوم اخوتي انا فرحانه، انا متيبه الله سبحانه وتعالى اللي عطاني الحقوق ديالي وما تعرفش. اخوتي ما قدرتش نكمل معاكم. درنا معاك اتصالات من جاوني اتصالات بزاف من اوروبا، من داخل المغرب خارج المغرب، تيقولوا لي اختي ناديه صبري وغتوصلي للحقيقه. ولكن انا عدفت الحياه ديالي، عدفت كل شيء خوتي، عدفت حياتي بلا ام اللي ما لقيتهاش. ولكن اليوم كنكتشف الام ديالي راه باقا عايشه، الله يخليها ليا يا ربي حتى الجنه حتى تجيني الموت. ربي دار لي تاويل ديال الخير من اجل القناه اللي ولات معروفه اللي هي قناه اليوتيوب خوتي الصحافه، اللي انا وصلت معاهم للحقيقه اللي عرفت اخوتي. كناشد من هنا، ناشد يا اختي ناشد، كناشد الاخت ديالي فاطمه بالمنصور، كناشدك اختي وكنقول لك فرحي اليوم ديالنا هي باقا حيه. الله يجازيك بخير اختي، خذي التليفون ديالي وتواصلي معايا اختي. والله يجعل لي كان حيله والسبب اللي فرق لي ما بيني وبينك، الله يجعل ربي ياخذ فيه الحق وهاد نهار الجمعه وما نسمعو حتى شي واحد اللي كان سبب باش ما نعرفش الام ديالي. ما بغيتكش تعصبي، ما تعصبيش، تكيسي على راسك باش توصل. يا ربي الحمد والشكر لك يا الله، يا ربي حمدتك وشكرتك يا ربي.
يا ربي انا حمدتك وشكرتك يا ربي، حمدت خوتي المغاربه اللي وصلوا لي الصوت ديالي وتعرفت الام ديالي. اليوم خوتي كبير عند الله سبحانه وتعالى، اليوم الجمعه اللي كنت غنمشي للدنيا الاخره، كنت غنمشي كافره وكنت غنضيع واحد 4 الوليدات، لان الوالد ديالي كيعيط وكيهددني وسبب المعيور اللي كيعايرني خرجت خوتي وبغيت ننتحر. فسديت على وليداتي وخرجت عيطت لخويا حموده، قلت لي خويا حموده سير للدار اخويا، عندك ولادي خويا يتعذبوا كيف تعذبت انا. خويا حموده قال لي لا ما ديري والو، وعين لي القرعه ديال السم اللي جبت اخوتي راهي عنده. الحمد لله جاك اتصال، ولكن جاني اتصال نتوما سمعتوا اخوتي كاملين اتصال اللي جا من الام بان الام ديالي راهي هاديك، وكان عندي الاحساس وما عمر الاحساس ديال الاولاد كيكذب. هو الاتصال مع السيده هاد السيده انسانه، هاد السيده جعلني الله سبحانه وتعالى في الطريق ديالي من خلال بزاف ديال البرامج اللي درت، وعطيت التليفونات ديالي وجاو عندي الصحافه المغربيه اللي وصلوا لي الصوت ديالي، الصحافه المغربيه اللي بكاو معايا، الصحافه المغربيه اللي جاو عندي وقالوا لي نساندوك اختي ناديه، نساندوك اختي ناديه تتوصلي، حنا اختي ناديه ما بغينا منك والو اختي ناديه، انا بغيناك نساندوك اختي، ولكن كنعيش واحد العقده نفسانيه خوتي. خوتي كنعيش انا واحد العقده نفسانيه، كانوا الامام ديالي تكرفصوا علينا بزاف، كنا كناكلوا العصا، كانوا كيضربونا بنينا دار خوتي اللي هي كانت براكه، كنا كندفعوا البرويطه وكندفعوا الرمله خوتي، وما كيدلونا عسين وحنا كنضربوا تماره خوتي، وكنعسوا العشاء لا فطور خوتي. خوتي اليوم تلقى الام ديالي الالمانيه اللي هي سوزانا لايكوم، تنشكركم اخوتي بزاف اخوتي المغاربه اللي ما تخليتوش عليا اخوتي. وانا اليوم اخوتي كنت غنضيع اخوتي، كنت غنضيع هذوك الولاد اخوتي، ومن بعد ما ريحت مع خويا حموده تيقول لي اختي لا ناديه، واتصلوا بيا الخوت اللي صاحبين تيقول لي مالك، قلت لهم صافي الحياه ديالي كرهتها، كيعيط لي الاب كيعايرني، صبح لي على الصباح تيعايرني، ما نعس ما شفتو، تيقول لي امك ما مزياناش امك هادي على الصباح، وخديت قرعه السم اخوتي بغيت ننتحر، ولكن ربي كبير. انا حاجه واحده، واش جريدة حلوانكم وجريدة عبير كانوا سبب لك باش وقناة 13 كانوا سبب لك باش كانوا سبب لي الجريدات كاملين باش نوصل للام ديالي، جميع الجرائد المغربيه، جميع الجرائد المغربيه اللي ازروني وقفوا معايا وعاشوا معايا اللحظات. وكاين الصحفي من هاد الصحافه اللي كتصور قال لي اختي عشتي تيم بحالك وعشت مقهور، ولكن اختي ناديه ما نبغيكش تدمري، ما نبغيكش اختي ناديه تمشي ديري شي حاجه، وانا فرحانه اخوتي المغاربه. واليوم اخوتي غنمشي للحمام، بغيت نمشي للجامع، بغيت اخوتي المغاربه يصلوا معايا كاملين ويركعوا معايا كاملين اخوتي. من بعد راهي ب 40 عام اخوتي، 40 عام وزيد اخوتي وانا كنقلب، وملي كنت في عمري وانا بالسكاته في الفم ديالي اخوتي دخلت، ولكن كيمارسوا عليا جميع العنف، حتى من واحد السيده اللي كانت جابه نصرانيه معاه، كنت باقا تنعقل عليها، كتنعس من الوسط ديالي انا واختي، ومنين كبرت بقيت نسول قالوا لي لا هذيك راه ماشي الام ديالك، راه غير صديقه ديال باباك اللي سميتها كارلا لوتا خوتي. وانا ما كنعرف والو. الام ديالي كتقول دابا بان بناتي علاش ما يتواصلوش معايا وعلاش ما يقلبوش عليا وعلاش اللي ما عندهمش التليفون، وكنقول ليها باش غنتواصل معاك، باش غنهضر معاك وانا انسانه ما قراونيش، باش بغيت نوصل معاك يا ماما، باش بغيت نعرفك وكتهضري معايا. انا ما عرفت حتى شي حاجه اخوتي المغاربه، انا بغيت اخوتي، انا محتاج للطبيب في هاد اللحظه، انا محتاج للطبيب في هاد اللحظه اخوتي، انا محتاج اخوتي هاد اللحظه هادي، انا محتاج للطبيب اخوتي دابا في هاد اللحظه.
يا ربي سيدي، يا ربي سيدي. هاد الجمعة اللي كبيرة عند الله، اللي تيصلوا فيها الناس كاملين، تيصلوا فيها الناس الكبار والصغار. الله يجازيكم بخير. انني وصلت للحقيقة، وباقي الحقيقة ما عارفيناش ولادي دابا، لانني خرجت وكنت غنتحر، ولكن ولادي كيفاش غادي نقولها لهم دابا، وكيفاش غنحسوا غنشوف الدموع باينين ولادي. وما نقدرش اخوتي، ما نقدرش، وخصني شي طبيب اخوتي يكون معايا. كنعشق شي طبيب اخوتي باش يوقف معايا اخوتي دابا، ويدق لي غير شي بلا باش نتعدل اخوتي، لان من الداخل ديالي خوتي كنرجف قول لي وكنترعد قول لي. وجيت لهاد القهوه اللي كانت ليا حتى هي سبب في هاد العتبه هادي باش نعرف الام ديالي خوتي. اخر كلمه تقولها لخوتك الجاليه المغربيه، الناس اللي ساعدوك شوف الحقيقه. كنقول لخوتي ديال الجاليه المغربيه بان انا اكتشفت الحقيقه بالفضل ديالكم نتوما وبفضل الصحافه. واخا شي ناس عيطوا عليا ولكن مرضوني في الداد ديالي ملي كيقولوا لي الام ديالك ما بغاتكش والام ديالك هي اللي كانت السبب، ولكن نتوما باش عرفتوها هي اللي كانت السبب وشنو القصه ديالها. وانا باقا ما عرفتش القصه ديالها اصلا، باقا ما عرفتش اشنو دار لي داك الاب اللي هو تنقول واش الاب. خوتي ديك الانسانه اللي ولدتنا وهزتنا في الكرش ديالها 9 شهور وولدتنا ما عرفتهاش واش كتنعس بعدا اصلا ولا ما تيجيش النعاس. الا كنت انا هي بنتها وما تيجيونيش النعاس اخوتي، تنشرب غير الدواء باش ننعس. كيفاش الاحساس ديال اخوتي، كيفاش الاحساس ديال اخوتي، كيفاش الاحساس ديال اخوتي. انا اخوتي مريضه اخوتي، انا اخوتي اكتشفت الام ديالي الله يخليها ليا. قلت الناس انا دوك السيده ما عرفوش يتواصلوا معايا، انا ما كقراش، ما كندوي لا اونجلي لا فرونسي لا حتى شي حاجه. راه داك الاب منين دخلنا راه هو لا حنا عطانا الوالديه تكرفسوا علينا وخلاونا انا ما داروا لينا حتى شي حاجه، عذبونا. وديك العمه ديالي اللي توفات اللي شرقت لي الباسبور ديالي وشرقت لي ورقاتي بعد 40 عام وانا عايشه بحال هكايا، راهي مشات عند الله. ولكن انا كتب لي ربي باش باقي نعرف الوالده وانا متهمه سيدي ربي، وكنعاود نصلي يا سيدي ربي، وكنعاود نتيم الله يا سيدي ربي، كنعاود نتيم الله يا سيدي ربي. انت كبير، انت كبير يا الله، ما سمعتيش حقي، ما سمعتيش لي الحقوق ديالي خوتي. اخوتي المغاربه، اخوتي المغاربه، اخوتي المغاربه، اخوتي غادي يسمع لي شويه دباس، اخوتي غادي يسمع لي خوتي، اخوتي اسمع لي تخشكم ليا وتعذبت بزاف ولكن ربي كبير، ربي كبير اخوتي، ربي كبير اخوتي، ربي كبير اخوتي، ربي كبير اخوتي، ربي كبير اخوتي. انا خرجت قلبت ملي كنت صغيره وانا بايعه في الشوارع، ولا راه ديك البنت اللي عطيتي، راه ديك البنت اللي لا انا شوفي راه انا ديك البنت اللي عطاس، راه انا ديك البنت دابا انا ديك البنت اللي حطاتني هي امي اللي كتقول حنا ما سولناش عليها، راه انا من الصغر وانا كنسول كنسول. كيفاش انا سولت عليها وجمعت، انا سولت عليها وطرقت
ولكن قولي لي اختي شوفي عيطنا اختي الله يجازيك بخير. شوفي اليوم الجمعة كبير عند الله خوتي. انا قلت اليوم باغي نشوف اختي، قلت اليوم باغي نتعار، ولكن اليوم ربي دار لي سبب انني نعرف امي. اليوم دار لي الله سبب. اليوم دار لي الله سبب. انا كنقلب وحفيت وتعريت ونعس في القوات، نعس في الزناقي غير باش نعرف الام ديالي. ما بغيت حتى شي حاجه، ما بغيت لا فلوس من عندنا ولا حتى حاجه. انا كنقلب الله يخليك ليا اختي، الله يطول لي عمرك، الله يطول لي عمرك اختي، الله يشد ليا في حياتك اختي. اليوم الجمعة شوف اختي ربي دار لي واحد السبب اللي اليوم كنت غنتحر، وعيطت لواحد الصحافي قلت لي خويا ولادي امانة عندكم ولادي، ولكن اليوم غنكتشف بان الام ديالي ولادي لي الاحساس ديالي وداك الشيء راه ما كيخلينيش اخوتي. اليوم اخوتي انا الاحساس ديالي انا ما كنقدرش ربي. حمدتك يا ربي وشكرتك، حمدتك يا ربي وشكرتك يا ربي، يا ربي حمدتك وشكرتك يا الله، حمدتك وشكرتك يا ربي، يا ربي يا سيدي حمدتك وشكرتك يا ربي. يا ربي انت عارف الحقيقة ديالي، وانت عارفني شنو كندير، وانت عارفني قاسيت وقاسيت عليك. الله يعافيك اختي. واخا اختي كنعيط. عندنا الدليل، عندي اي ورقه عندي العطانه تشوفها من امتى وانا كنقلب ونوريها الطلبات ونوريها كلشي اللي كندير على قبل الام ديالي باش نشوفها وباش تهزني وباش نشم ريحتها كيف ما بغات تكون ديالها. انا غادي نسيب لك التليفون ديالها شوفي كيفاش غادي معاها الكونتاكت. واخا اختي عندي كلشي الدليل، عندي كلشي الوثائق ديالي، كلشي عندي مضبوطين. مبقيتيش باغي تصور؟ ها؟ تصور؟ نعم الله ولد مزينة فارغة. كنعيط قول له شوفي قول له القنصليه الالمانيه والقنصليه اللي ديال الالمان ولا ديال الرباط كنمشي ليها وكيشدوني دوك اللي على برا ما كيخليونيش ندخل عند المسؤولين، وانا ما قاريتش وما عرفت حتى شي حاجه. شوفي انا غنسيب لك التليفون ديالها، التليفون ديالها التليفون ديالها الحقيقي وشوف كتفتي جوا كتوصفك بالالمانيه وعندي كتعرف. واخا اختي وشوف اختي واخا كتقولي ما عندهاش هاد المسكين كتهل غتعطي في التلفزيونه هي التلفزيونه وكيعيطوا لها الناس ودوك الناس اللي كيعيطوا عليها ماشي
الله يعطيك اختي، الله يجعلك اختي في الجنة اختي، الله يجعلك في الجنة اختي، الله يعطيك صحتك اختي، الله يخليك الوليدات ديالك. يوم الجمعة فرحة عارمة باش تأكد الأم كنسمع الحقيقية لنادي الألمانية. صافي واخا اختي، واخا اختي، واخا.